Hello my dear students. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنحل شوية أسئلة على الدرس بتاع ال Adaptation and Survival. إن شاء الله هتبقى الأسئلة سهلة خالص. تعالوا نشوف أول سؤال هنا بيقول لي choose the correct answer. اختار الإجابة الصح. بيقول لي إن أنا عندي the steered agama lizard keeps cool during a hot sunny day in the desert. ازاي بتحافظ على جسمها ان هو يكون cool by eating green vegetables? No. Drinking more water? No. Secreting more sweat? No. Finding a shaded area. ايوه بالظبط، احنا قلنا ان ده نوع من انواع ال behavioral adaptation اللي بتعمله علشان تهرب من اشعة الشمس الشديدة. Question 2. Adaptation helps the living organisms in all the following characteristics except ما عدا، يعني كل الإجابات صح ما عدا مين؟ هي دي اللي عايزنا نختارها، اللي هي الغلط عايزنا نختارها. طيب مين ال الإجابات الصح اللي موجودة؟ ال adaptation helps the living organisms in all the following characters except. ال adaptation بيساعد الكائنات الحية في إيه؟ in surviving أيوة طبعا to be able to live. in reproduction يتكاثروا أيوة طبعا مظبوط. in hiding أيوة صح مظبوط. in death هل ال adaptation بيخلي living organisms يموتوا؟ لا طبعا غلط مش صح. هي دي الإجابة اللي هو عايزني إن أنا أختارها. تمام. طيب question 3. Penguins live in a polar climate which is one of the hottest places on earth. من الأماكن الحر. طبعا غلط. It is one of the coldest places in earth. أيوة صح، الإجابة دي صح. It looks like the rainy climate بيكون ممطر، ولا looks like the forest climate غابة. لا طبعا الإجابات دي كلها مش صح. الإجابة الصحيحة هي إن البولار كلايمت ده مناخ قطبي بيكون من أبرد الأماكن on earth. Which of the following ways help the penguins to adapt to live in the polar climate؟ يعني ايه هي الادابتيشنز اللي بتساعد البينجوين انه يقدر يتكيف ويعيش في البولار climate؟ Their bodies are covered with skin. طبعا غلط. Their bodies are covered with dense feathers only. فقط. طبعا غلط. Their bodies are covered with thick layer of fat only. برضو غلط، لأن their bodies are covered with both. بالاتنين dense feathers and a thick layer of fat. يبقى الإجابة دي هي اللي صح. In the penguin's feet في رجلين بتاعت البينجوين قلنا إن في عندها unique structure من ال blood vessels. and the warm blood vessels weave around cold blood vessels. أيوة الإجابة دي صح، بس تعالوا نشوف بقية الإجابات. warm blood vessels weave around its toes. لا طبعا هي مش بتلف حوالين رجله. cold blood vessels weave around its toes. برضو غلط. cold blood vessels weave around dense feathers. طبعا برضو غلط. الإجابة الصح هي A. Question 6. Penguin's feet have blood vessels that bring space up from its feet towards its body. الرجلين بتاعت البينجوينز فيها blood vessels بتطلع البلد بيكون شكله عامل ازاي. تمام. تعالوا نشوف ال بيطلع cold water مية. طبعا لا، البلاد فيسلز ما بتشيلش مية اصلا، بتشيل بلاد. يبقى إجابة غلط. warm water مية برضو. طبعا غلط. بتطلع cold blood. ايوه صح، لان قلنا البينجوينز فيه البلاد فيسلز اللي فيها بتشيل الكولد بلاد وبتبقى عايزة تطلعها فوق لجسم البينجوين قبل ما تقابل الورم بلاد فيسلز. ولا بتطلع ورم بلاد، هي من الأساس مش بتطلع ورم بلاد، هي من الأساس بيبقى فيها كولد بلاد وبتحاول تطلعه لفوق، بس لما بتقابل وبتعمل ويفينج مع الورم بلاد فيسلز بتوقفها وبتدفيها قبل ما تخش الجسم بتاع البينجوين. يبقى الإجابة الصح هي cold blood. Question number 7. The presence of thick white fur is an adaptation in. يعني الفرو الأبيض والسميك بيكون موجود فين؟ في الستيرد جاما ليزرد؟ طبعا غلط، دي بيبقى عندها سكيلز أصلا. البولار بير الدب القطبي؟ أيوة دي إجابة صح، هنختارها بس نقرا بقية الإجابات. موجودة في الفينيك فوكس؟ طبعا لا، ما عندوش وايت فير، ده عنده ساندي كولر فير. فورست بير بيكون لونه بني، فبالتالي الإجابة الصح هي البولار بير. Bears that live in forests
have fur. احنا بس دي عشان ما تبقاش السيركل كبيرة، نحاول إن احنا نظبطها حوالين البولار بير. طيب number 8 bears that live in the forests بيعيشوا في الغابة have fur مسافة that of polar bear. لون الفر بتاعهم بيكون whiter than the polar bear. طبعا غلط. darker than دي الإجابة الصح. similar to شبهه لونه أبيض برضو لأ. brighter than أفتح من لون البولار bears. طبعا غلط. البيرز اللي بتعيش في الفورست بيكون لونها brown علشان تبقى شبه لون الفورستس اللي حواليها، وبالتالي بيبقى لونها بني أصلا ف darker than the white fur. Number 9 fennec fox and caracal have هما common في إيه؟ في لون الفرو بتاعهم، صح ولا لأ؟ لأن هما الاتنين بيعيشوا في نفس المكان اللي هو الديزرت، وبالتالي الفينيك فوكس والكاريكل الاتنين بيكون عندهم أنهي نوع من أنواع الفر؟ عنده sandy color fur، مش colorful scales ولا thick white fur. sandy colored feathers وعنده ريش. لا طبعا هو sandy color fur لأنه هو عنده فرو ونفس لون الساند. Number 10 desert lizard have space that make them hide among the colorful rocks in the desert. بيكون عنده scales لونها ايه؟ بتبقى ملونة شبه ال colorful rocks، مش tanned color fur ولا sandy colored feathers ولا dark fur، هو عنده colored scales. برافو. camouflage means that the animal camouflage تخفي معناه ايه؟ an animal can be seen easily among its surroundings. اقدر اشوفه بسهولة قوي كده في البيئة اللي هو قاعد فيها. طبعا غلط. is hard to be seen among its surrounding environment. ايوه الإجابة دي صح. is easily to be seen by its prey. طبعا غلط. can be seen easily by its predators. برضو غلط. ده بالعكس الكاموفلاج بيخليه hide and to blend in with the surrounding environment بحيث انه يقدر يستخبى من الاتنين ال preys وال predators. Number 12 which of the following birds is more difficult to be seen by its predator؟ مين في دول بيكون صعب انه يتشاف من ال predator؟ A red bird on a green tree يعني عصفورة لونها أحمر وموجودة على شجرة لونها أخضر، طبعا هتبقى باينة جدا. It's not difficult to be seen. الإجابة دي غلط. A blue bird on a green tree شجرة خضراء وواقف عليها عصفور أزرق هيبقى باين. It's not difficult to be seen. A yellow bird on a green tree برضو لونها أصفر العصفورة وواقفة على شجرة خضراء هتبقى باينة. A green bird عصفورة خضراء واقفة on a green tree. أيوة هما الاتنين لونهم green، هما الاتنين لونهم زي بعض، وبالتالي أنا ممكن ما أقدرش أشوف أصلا العصفورة الخضراء اللي واقفة على الشجرة. ف it's difficult to be seen. الإجابة الصحيحة دي. Number 2 بيقول لي choose from column B in column C what suits them in column A. يعني أنا هكتب هنا هكتب هنا في السبيسز دي يعني number 1 هنا مكتوبة تحت اهي اللي هي number 1 هنا في column A اللي هي البينجوين. يعني هنتكلم عن البينجوين. بينجوين هنختار ده اسم الانيمال هنا اللي في الكولوم ده. هنشوف هو بيعمل adaptation ازاي، لان column B بيتكلم عن adaptation. بينجوين بيعمل adaptation ازاي؟ عنده dark fur؟ لا. has white fur؟ لا. white thick fur؟ لا، لان هو ما عندوش fur، هو ما عندوش فرو، هو عنده feathers. It has thick layer of fat and dense feathers. أيوة هي دي الإجابة الصح، يبقى 1 معاها C. تعالوا نشوف C بيقول إن ال adaptation ده helps it to stay warm and hide from predators ولا keep its body warm. أيوة keep its body warm، مش عشان ال thick layer of الفات والdense feathers اللي عنده، الدهون اللي عنده والريش الكثيف التقيل بيخليه to keep its body warm. تمام. فهنا هنبقى قايلين 1 اللي هي البينجوين أخدت letter C وهتاخد كمان letter B. تمام، يبقى هنكتبها هنا مع number 1. هنيجي على number 2 بيقولي the caracal. The caracal has dark fur.
لأ. has thick white fur لأ. C already خلاص أخدناها، ممكن نشطب عليها عشان منختارهاش تاني. تمام. has sandy color fur أيوة هي دي الإجابة الصح. يبقى number 2 هنا اللي بتتكلم عن caracal بنحط معاها الادابتيشن بتاع إن عنده sandy colored fur. letter D وهنشطب عليها عشان ما نختارهاش تاني. وهنيجي نشوف إن it helps it to A. a sandy colored fur to stay warm and hide from predators لأ. keep its body warm لأ. blend in with the desert landscape أيوة هي دي الإجابة الصح اللي هي C وهنكتبها هنا. تمام. هنشطب على B لأن دي اخترناها خلاص مع البينجوين عشان ما نختارهاش تاني. brown bear. brown bear has dark fur أيوة صح. يبقى number 3 بتاعت brown bear هتاخد letter A. تمام. وبعد كده هنقول إن الدارك fur ده بيخليها warm hide from predators لا، خليها hide among the trees as it hunts هي دي الإجابة الصح. يبقى هنختار letter D. number 4 polar bears والدب القطبي عنده thick white fur أيوة إجابة مظبوطة. يبقى number 4 هنكتب B. كمان it stays warm and hide from predators اللي هي air letter A هي دي الإجابة الصح. علشان احنا قلنا ان الثيك وايت فur بتاع polar bear بيخليه warm ويقدر يعمل كاموفلاج كمان لانه لونه ابيض. put right or wrong. number 1 desert lizard blends in with large green trees to hide from its enemies. هل الديزرت lizard بتبلند مع large green trees ولا هي to hide from its enemies ولا هي بتبلند مع colorful scales؟ طبعا مش صح، هي بتبلند مع colorful scales. number 2 animals that live in hot desert have special ways to keep their body cool during hot sunny days. بالظبط كده دي إجابة صح. living organisms can live and reproduce in different environments by the help of adaptation. طبعا الادابتيشن لما بيعملوا adaptation بيقدروا ان هم يعيشوا ويتكاثروا. الإجابة دي مظبوطة كده صح. penguin's body is covered with dense feathers and thin layer of fat. الإجابة دي من قبل ما أكملها غلط لأنه ما عندوش thin layer of fat، هو عنده a thick layer of fat أو ممكن نقول إن هو عنده insulating layer of fat طبقة عازلة علشان يفضل متدفي. number 5 thick white fur is an adaptation in bears that live in the polar regions. صح الإجابة دي صح. the sandy colored fur of caracals help it blend in with the snow in the polar environment. طبعا غلط لأن sandy colored fur ده بيخليه adapt في الديزرت مش في السنو أبدا. number 7 some types of lizard have colored feathers. معقولة lizard عمرها يبقى عندها feathers؟ طبعا غلط، هي عندها colored ايه؟ عندها colored scales مش feathers to help them blend with the rocks in their ecosystem. فالإجابة دي طبعا غلط لأن الليزرد عمره ما بيكون عنده feathers. تعالوا نشوف question number 4 بيقول لي complete the following sentences. الاختيارات الموجودة عندي هنا مكتوب camouflage تخفي habitats يعني المكان اللي بيعيش فيه adaptation predator and prey. تعالوا نشوف الأسئلة. The environment where living organisms live in is called. برافو عليك، المكان اللي بيعيشوا فيه بيبقى اسمه habitat. برافو. تمام habitat. طيب question number 2 بيقول لي the animal that hunts and eats another animal is called. اللي بيروح يفترس وياكل another animal ده بيبقى اسمه ايه؟ برافو عليك، وبيبقى اسمه predator. while مسافة is an animal that is hunted اللي حد بقى بيروح يفترسه وبياكله by another animal ده اللي بيبقى اسمه the prey. برافو. وبعدين احنا ممكن نشطب عليهم هنا عشان ما نختارهمش تاني. number 3 بيقول لي the characteristic that helps living organisms to survive and reproduce in the ecosystem. characteristic قلنا كلمة characteristic دي اللي بتساعد living organisms إن هم يعيشوا ويتكاثروا ويكبروا في الإيكوسيستم ده بيكون
الديفينيشن بتاع أنهي كلمة؟ هو الديفينيشن طبعا بتاعت كلمة adaptation. برافو عليكم. Number 4, type of adaptation that some animals use to hide from their predators عشان يستخبى ويتخفى من ال predators or preys is known as camouflage. برافو. هنيجي نخش بقى ل question number 5 بيقول لي write the scientific term يعني عايز المصطلح العلمي اللي هو بيبقى عبارة عن كلمة أو كلمتين بيكونوا بمعنى الإيه الجملة اللي مكتوبة. تمام. ثانية واحدة. تمام. Okay, write the scientific term number 1 يقول لي a characteristic that helps the living organisms to survive and reproduce in the ecosystem they live in. احنا قلنا إن لما بيقول لي it is a characteristic خاصية موجودة في living organisms عشان يقدر إن هو يتكيف ويعيش ويكبر وما يموتش، دي بيبقى اسمها إيه؟ بيبقى اسمها دي adaptation. Number 2, a bird that has thick layer of fat and dense feathers to adapt to the extreme cold weather. مين البird ده؟ طبعا البنجوين. Number 3, it covers the body of some types of bears to blend in with the snow and keep their body warm. دي طبعا thick white fur. أنا قلت الاتنين thick و white عشان هو قال لي إنه keep their body warm وكمان إنه blend in with the snow. A type of foxes that has sandy colored fur to adapt to the desert environment. مين الفوكس اللي بيكون لونه نفس لون الديزرت؟ هو طبعا الفينيك fox. برافو عليكم. A property that helps the animals to blend in with the surrounding environment. Property دي كلمة مميزة لأنهي definition اللي بتساعد الانيمالز انها تعمل blending in تندمج على surrounding environment. ده طبعا الكاموفلاج. اوكي، خش على ال next question اللي بيقول لي complete the following sentences يعني نكمل الsentences الناقصة. The penguin's body جسم البنجوين can keep warm through a thick layer of and dense thick layer of fat و dense حاجة بletter F برضه feathers of. A penguin can stand around on ice all day due to the weaving of air around each other. مين اللي بيلف حوالين بعض؟ blood vessels. برافو عليكم. عشان كده بيقدر يقف على السنو مدة طويلة من غير ما رجله يحصل على freezing. Forest bears have space or space colored fur. اللي بيعيشوا في الغابة بيبقى لونهم ايه؟ احنا قلنا انه بيبقى لونه يا اما brown bear، هو بيبقى اسمه brown bear عشان لونه brown، يا اما انه بيكون عنده black fur. تمام، عشان كده بيبقى اسمه dark bear. while polar bears have مسافة color fur، الدب القطبي بيكون لون الفرو بتاعه أبيض white color fur. Number 4, in desert environment في الصحراء space and space are covered with sandy color fur. قلنا مين الاتنين اللي بيكون عندهم لون فروهم sandy؟ الكاراكل. برافو. ومين كمان بيعيش في الصحراء ولونه برضه بيكون sandy color fur؟ الفينيك fox. برافو. هنيجي للquestion اللي بعديه number 5 among animals that live in the desert ecosystem. مسافة lizard and مسافة fox. طبعا الستارد gamma lizard والفوكس اللي بيعيش في الصحراء أكيد مش الأركتيك فوكس، هو الفينيك fox. Number 6 the fur of the polar bear is thick تخين ليه؟ to keep its body إيه؟ warm in the polar climate. while it has مسافة color to blend in with the snow الcolor بقى بتاعه بيكون ايه؟ white عشان يعمل blending. Number 7 the body of some types of lizard are covered with مسافة to blend in with the colored rocks. بيكون covered with ايه عشان يندمج مع colored rocks؟ يبقى عنده برضو colored scales. برافو.
Number 8, among the animals that can live in the polar environment are A and A. مين الحيوانات اللي بتقدر تعيش في البولار environment؟ في عندي البولار bear، ومين كمان، وعندي كمان الفينيك فوكس، ومين كمان بيقدر يعيش في البولار environment، كمان البينجوين. الثلاثة دول بولار bear وفينيك فوكس وبينجوين. ومين اللي بيقدروا يعيشوا في الديزرت؟ الفينيك فوكس والكاراكل والستيرد أجاما lizard. Number 9, animals can blend in with the surrounding environment to hide from their بيستخبوا من مين؟ من اللي هيجي يفترسهم اسمه ايه؟ predator. برافو. and preys through مسافة property. عن طريق أنهي طريقة بيستخبوا؟ عن طريق الكاموفلاج. برافو. Number 7 بيقول لي give reason، يعني ليه؟ why، كأنه بيقول لي why بالظبط. ليه؟ The steered agama lizard always looking for shade area in the desert. قلنا ليه بيدور على shaded area؟ to keep its body cool in the hot sunny days. برافو عليك. طيب the penguin's body, number 2, question number 2. The penguin's body، جسم البينجوين has thick layer of fat and dense feathers. حفظناه. ليه عنده thick layer of fat و dense feather؟ to keep its body warm. صح؟ برافو. number 3، ممكن كمان نزود عليها نقول to adapt to the freezing environment، عشان يتأقلم مع الجو الفريزنج. Number 3، the blood vessels in the penguin's feet weave around each other. ليه؟ ليه البينجوينز بتاعت الفيت بتعمل weaving around each other؟ هنقوم قايلين ايه؟ to keep the toes from freezing. صح؟ to keep penguins toes أو to protect the penguins toes from freezing. وكمان مش بس keep the toes of penguins freezing، كمان جسم البينجوين من الفريزنج زي ما شرحناها في lesson بتاع adaptation and survival. Number 4 بيقول لي some desert lizard have colorful scales. هنقوم قايلين to be able to hide أو camouflage among the colorful rocks to hide from their predators and sneak up on its prey. Number 5 بيقول لي fennec fox has sandy colored fur while polar bear has white fur. قلنا إن الفينيك fox has sandy colored fur to camouflage with the desert environment, while polar bears have white fur to blend in with snow. برضو علشان to sneak up upon their prey. Some animals, number 6, have the ability to make camouflage adaptation. ليه؟ ليه بيعملوا أصلا camouflage؟ إنهم قايلين because camouflage بيعمل إيه camouflage ده؟ helps animals to hide from predators or preys. Okay, number 8. What happens if؟ يعني إيه اللي هيحصل لو the warm blood vessels and cold blood vessels in the penguin's feet do not weave around each other؟ جاوبنا على السؤال ده برضو في explanation بتاع lesson بتاع adaptation and survival. قلنا إن هما لو مش عاملين weaving around each other هنقوم قايلين in the blood moving up to penguin's body هيبقى ايه ساعتها؟ هيبقى بارد ولا دافي؟ هيبقى cold. will be cold making it freeze، هيجمده. كمان
the toes of penguin will freeze برضه مش هتبقى دافية. Number two, the polar bears have thin fur instead of thick fur. It won't be able to stay warm and adapt to the uh, polar region أو climate. تمام؟ اوكي هنيجي للسؤال اللي بعديه. number 3, the body of the fennec fox is covered with black fur. هيحصل ايه لو جسم الفينيك فوكس كان متغطي بالبلاك fur؟ هنقوم قايلين it won't camouflage برضو مش هيقدر ان هو أو it won't be able to blend in with the surrounding environment. ليه؟ لأنه هو بيعيش في الإيه؟ في الصحراء. طيب number 4, some types of lizards are not able to make camouflage برضه adaptation نفس الكلام. هنقوم قايلين إن هو it won't be able to hide, it won't be able to hide from their predators. مش هيقدر يستخبى من الإيه؟ من الحيوانات المفترسة اللي عايزة تيجي تاكله. صح ولا لأ؟ على فكرة هنا برضو إجابة السؤال ده body of the fennec fox is covered with black fur, won't be able to blend in with the surrounding environment. وكمان ممكن نقول إن هو it won't be able to hide from its predators. دي أو دي. تمام؟ ده شكل إجابة وده شكل إجابة تانية والاتنين صح. number 9 بيقول لي compare between. هنا عامل لي جدول في 3 columns. أول column بيقول لي the points of comparison يعني النقط اللي هنقارن بيها. تاني column بيتكلم عن البينجوين. تالت column بيتكلم عن الفينيك فوكس. أول سؤال بيقول لي الهابيتات. الهابيتات بتاع البينجوين فين؟ البينجوين بيعيش في الأنتاركتيكا قلنا اللي هو في الساوث بول القطب الجنوبي. الفينيك فوكس بيعيش فين؟ بيعيش في الديزرت صح في الصحراء. طيب number 2 تاني point of comparison تاني نقطة بيقارن بيها هي the body is covered with a البينجوين جسمه بيكون covered with thick downy feathers ريش تخين بيدفيه. الفينيك فوكس بيكون covered with sandy colored fur اللي بيخليه يعمل camouflage ويندمج مع surrounding environment. number 2 points of comparison نقط المقارنة. بيقول لي أول حاجة الهابيتات برضو تاني حاجة the first covered with. هيقارن ما بين مين ومين؟ بيقارن ما بين البولار بير والفورست بير. مين الفورست بير ده؟ فورست بير يعني اللي بيعيش في الغاب. مين؟ اللي هو البراون بير أو البلاك بير. طيب أول نقطة هيقارن بيها ما بينهم هما الاتنين الهابيتات. البولار بير بيعيش فين؟ الهابيتات بتاعه يعني بيعيش فين؟ بيعيش فين البولار بير؟ بيعيش طبعا في الايه قلنا في الاركتيك او ممكن نقول في البولار ريجن. الاتنين صح بولار ريجن. تمام. طيب الفورست بير بيعيش فين؟ بيعيش في الغابات forests. طيب number 2 أو تاني point of comparison بيقولي the fur is covered with ايه؟ هنقوم قايلين ايه بالنسبة للبولار بير؟ هنقوم قايلين ان هو هنا ما يقصدش the fur is covered with ايه، يمكن يقصد لون الفر. what is the color of the fur. هنا هنقوم قايلين انه it's white fur. انما بالنسبة للفورست bear هنقوم قايلين انه it's brown or black او dark. okay okay نيجي بقى question number 10. will you choose the animals that use camouflage adaptation to blend in with its environment. مين من الحيوانات دي بيعمل camouflage عشان يقدر يعمل blending مع surrounding environment؟ الدير بيعمل camouflage ولا الفروغ ولا الكاو ولا الديزرت ولا lizard؟ مين يعرف إجابة السؤال ده؟ بصوا كده على الرسومات. أنا عايزاكم تبصوا على الرسم. الدير حواليه لونه أخضر وهو لونه بني. هو باين بصراحة صح ولا لأ؟
يبقى ده ما بيعملش كاموفلاج لأنه مش مستخبي في وسط الانفايرمنت اللي هو عايش فيه. طيب مش هنختاره. الفروج لونها لونها أخضر، واللي حواليها كمان لونه أخضر. شايفين الليفز لونها أخضر إزاي؟ ممكن ما يبانش، ممكن يبان أصلا شكله شكل الليف. صح ولا لأ؟ صح. فده ممكن نعتبره إنه هو بيعرف يعمل كاموفلاج. الفروج صح كده. الكاو لونه أبيض في أسود، وبيعيش فين؟ بيعيش في الفارم أو المزارع، وبيبقى لونها أخضر. تمام. فبالتالي هو مش عارف يعمل كاموفلاج لأنه لونه واضح في وسط الانفايرمنت اللي عايش فيه، فبالتالي ده مش هنختاره، ما بيعملش كاموفلاج. lizard lizard احنا مش شايفينها أصلا زي ما انتم شايفين، هي هنا هي، بس هي شبه جدا surrounding environment بتاعها، فبالتالي دي بتعمل كاموفلاج، فهنختار الليزرد. كده نبقى خلصنا الأسئلة part 1 على الدرس بتاع ال Adaptation and Survival. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. باي باي.